السلام عليكم، مرحبا بكم les fans تاعنا، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. بوتيك هشام المنار، اليوم واش عندنا؟ اليوم عندنا l'affaire من التالي، l'affaire عند خونا هشام، بوتيك هشام مع خونا سامي bien sûr. خياتنا. ها. في هذا la vidéo نسلكم كامل تفتحوا ودنيكم. هنا تفتحوا ودنيكم مليح. تفتحوا ودنيكم. ensemble. مليح. jogging. هنا jogging ب 150 الف. ensemble jogging ب 150 الف. هذا السروال. هضره قليله. ب 150، les motifs كاين، ال simple كاين، donc فيها بزاف les motifs، دينا لكم بلاص. الله يبارك فيه les motifs شانيل، bon standard هادو، ارفد ارفد برك منا. standard خياتنا هذو منا l'essentiel كامل راهم ب 150. ب 150 بالك. les ensembles راهم ب 150. 150 الف. ensemble ب 150، مرحبا بك خويا. اهلا وسهلا. صح، الله يحفظك، صحيت، الله يسترك. les modèles كاينين، شوف شوف، جبل جبل تاع les modèles. اي رواحوا دو l'affaire مع les vacances، مرحبا بكم كامل. بوتيك هشام، centre commercial منار تيبازا، كاين بزاف les motifs. هاي هنا، شوف شوف، مازال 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 خير، مازال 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 مازال. ايوا ها هادو كاع طلعوا من تحت، هادو ب 150. اوه نصوطيو منا. هادو les gilets. les gilets. les فان qualité شابه كامل خياتنا، الصوف الشباب كامل. شوفي كيما هذا ال motif فاش يجي، يجيب les boutons بالخدمة هذه منا في الظهر، راهو simple، السومه تاعو 250 الف. 250 الف. 250 الف. les couleurs خياتنا. les couleurs. ال vert. ال vert. فيها ال beige. très bien. وال marron تاعها. 250. هذا ال motif. motif deuxième. هذا ال motif deuxième، شوف كيفاش مخدوم معنا. أيوة. قلت لك عنده صوف بزاف اشبه. 250. 250، بوتيك هذا هشام، جهة centre أخرى. commercial المنار تيبازا. جهة واحدة اخرى تلقايه اكثر، هاي فيه ال rose تاعو. فيه ال bleu وال rose. قماش هذا قماش شباب، صوف تاعو بزاف شبابه. زيد فيه كاين هذا ال motif ثاني كون 250. ب les couleurs. ب les couleurs، ها les trois couleurs، كاين هذا في deux. تسمى اليوم l'affaire تاع الصح. 250 الف. كاين 200. هذا الموديل ثاني 250 الف في deux couleurs، وكاين هذا الموديل تفضل فيه صاحبي. couleur وحده ثاني 250 الف. très bien، وين نروحوا؟ نزيد نروح لهم l'ensemble هذا. ensemble شباب. هذا ثاني 290 الف. الله يبارك. وتشامو. وطويل. حاجة شابة. مستور. مستور ما شاء الله، وفيه الباش تاعو، راهي كاينه la couleur ال vert ثاني بسنو. ما شاء الله. 250 في standard، يلبس من 38 حتى 46 هكا. كاين هذا الموديل ثاني 250. 250. 250 الف، ال beige، ال vert، ال gris. الله يبارك، ب les couleurs كاع disponibles. اما هنا كامل disponible، نزيد نروح لكم لوين؟ الله يبارك، مازال خيره، مضال كبيرة كالعاده. ندور لكم بال sweat خيا. ما شاء الله. هذا 100% coton خيا. 100% coton بلا capuche. بلا capuche. فيه العفسة. في ال oversize. منا على les côtés fermeture هذه. بلا fermeture اختي، كامل مقطن من الداخل. ما شاء الله. وما يديرش هذا الفلفوله، qualité شابه. في الفوله ما يديرهاش. شوفي les couleurs les اللي couleurs. فيه، هاي فيه ال vert، فيه الباج هذا ال rose، motif واحد ال bleu آخر. ciel وال beige. كاين الباج، ما هنا les couleurs. كاين كاين كاين، ما شاء الله. ال noir تاعو ثاني disponible. كاين هذه تبدل الكتيبة. ال motif يتبدل، كتيبة برك هذا ما الكتيبة اللي تتبدل، الخدمة كيف كيف. هذا ال simple تاعو اللي ما فيه والو، ما فيه حتى كتيبة. السومه تاع ال sweat يدير 350 الف. 350 الف. زيد نروح لكم. Ensemble. خياتنا هذا قماش بزاف شباب، هذا قماش تاع ايكون. القماش تاع la marque ايكون. la marque ايكون. ايوا لا واعر والله غير واعر. هذا اختي ما يديرش الفلفوله، الفلفوله غير نسيت. اكدونا على الفلفوله ما يديرهاش. ايوا وتجي بونطالو تاعو بزاف شباب. les couleurs. standard. la marque جولي جولي، les couleurs ال beige، noir، الكتيبة toujours تبدل. و les motifs يتبدلوا ثاني. ها ال motif هذا ب les boutons منا، ب les boutons منا، ب les boutons في السروال. ايوا كاين هذا. Saturday مال اي تبدلوا له اسمه. الكتيبة. ما شاء الله. هذا motif واحد اخر، هذا ماشي معاه هذاك ال blanc، هذا واحد اخر كامل. خياتنا هذا ال qualité شابه، السومه تاعو راح تكون 680 الف. 680. نساعدوكم فيها، كاين les gousses standard. bon هذا فيه العفسة في ال تشوف صاحبي، ايوا هاي هنا العفسة تاعو، bon qualité، la haute qualité كيما يقولوا. ايوا كاين تاع 150، كاين تاع 600 و و50. و50. 680. كل واحد يشري قده. ايوا. ايوا زيد هذا الموديل motif يتبدل. ال motif يتبدل. هذا كيما الاخر، لا لا. ايوا ها هذا جي كيما اللي وريناه. فيه les boutons. زيد وين نروحوا؟ سمحينا مدام بركة، عبد الله عبد الله. نزيد نروح لهم les gilets. les gilets. doudoune، راح تشوف منه. دركا نشوفوا gilet doudoune، الله يبارك في هذا لبسناه الطويلة. مع هذاك l'ensemble. تاع 650، شوف شوف. الله يبارك، ما شاء الله. ال gilet تاعو هذا. تقلاش. السومه تاعو راح تكون 630 الف. 630، ما شاء الله. شوفي اختي، qualité بزاف شابه، ب les boutons وب la fermeture وبال poche اختي، طويل مستور ما شاء الله. حضره قليله، les couleurs، les couleurs. la finition بزاف شابه فيه، les couleurs. شوفي فيه ال marron، راه كاينه ال beige، les tailles يبدا من ال S حتى 2 XL هذا. من ال S 2 XL. من S 2 XL، وال rose. doudoune anti-balles. وال noir disponible. très bien. هادو هما les couleurs تاع هذا. ما شاء مازال الله. كاين واحد اخر تاع 580، هذا يبدا من les tailles من 46 حتى 54، 56 حتى 56. هذا لباس ما شاء الله. صحاب ال grande taille خياتنا. انا جبنا لكم gilet وبالسومه 580، grande taille بالسومه 500. très bien، très bien. شوفي من الداخل كيفاش يجي. ب la doublure تاعو مخدومة bien. حاجة ما شاء الله، bien finition. نزيدو نهبطو les robes. وين نروحوا؟ les robes. bon، قبل ما نروحوا les robes، عندنا هادو les sweats ولا les vestes. هذه jogging. الفيستا تجيب la fermeture، مقطنه الداخل، ب la capuche. ب les couleurs. les couleurs، اي كاين ال marron، ال gris، ال beige. ما شاء الله. ال vert تاعها. صح. هذه دوكا السومه نروحوا تاعها 230 الف. 230. دوكا les robes صاحبي، نحطوها هاك ولا هاك؟ قبل مع هذه نروح نكملوا مع هذه les robes، من راهم كاين les robes. très bien. هذا الموديل كان خلاص لنا، زدنا جبنا لكم منه اللي تربط منه هكا على ال côté. على les côtés. Les couleurs هم فيه disponibles standard، les couleurs هنا. نعم، les couleurs ما شاء الله. les couleurs تاعو كيما راكم تشوف فيهم بزاف très bien. شابين ما شاء الله. زيد شوف. كاين هذا الموديل مبدلين عليهم. La découpe مبدله شويه. شوية شويه. وتم هكذا منا عبد الله. les couleurs، ال grenat، ال vert، اي فيه واحد ثمانية les couleurs، تسعة les couleurs. ما شاء الله. ال noir، وكاش عفسه ولا تحبوا تكوموندو؟ ابعتوا في la page boutique هشام المنار. وين عندنا ثاني؟ نروح لكم مع هادو les fins de robe. هادو داروا 200,000 يعني. 200,000. les couleurs. ب les couleurs، gris، ال bleu. bleu. ودعاوي الخير. مازال كاين. مازال كاين، الله يبارك. تاعها، وكاينه هادي. ال bois de rose. وكاينه الباج. هكا، وكاين تاع les manches تاعها تاع ب les manches. كيف كيف، والسومه راح كاين les couleurs، الله يبارك. السومه راح تبقى غير 200,000 خياتنا. ال beige، mauve، ال marron وال blanc. ال marron، rose. بيج. فيها هذا motif تبدل غير شويه. هنا برك في ال dessin هذا يبقى ال dessin يتبدل. هذه راهي هكذا، وهذه جاية هكذا les arrière. couleurs ها هم هنا خياتنا، كما تجوا هنايا تشوفوا. وكاين هذا sweat طويل ولا robe jogging. ايوا، هذه ثاني disponible 250. ب les couleurs. les couleurs ها هم. بوتيك هشام المنار، شو شوف. وكاين les couleurs مازالوا كاين les هنايا. couleurs. والسلعه راهي كاينه في الحانوت. مرحبا بكم كامل في la boutique هشام منار، سلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.